السلام عليكم ورحمة الله، كيفكم؟ شو أخباركم؟ هلا اليوم عندنا الفيديو عن الحظ. هلا الحظ عند أغلب الناس يعني بيكون نسبة وتناسب، يعني شغلات بتزبط معنا وبنحظظ فيها، وشغلات ما بتزبط إنه يكون في حظنا سيء. بس في ناس بتحس إنه الحظ ملازمها، وهيك في علاقة ودية بيناتهم، هيك في علاقة حب يا زلمة. وهدول يلي مسميهم حظهم بإيدهم، رح نشوف شوي منهم وبركي بنصفى عينهم مرتاح. قبل ما نبلش معكم بلال، صلوا على الحبيب قلبك يطيب، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. لا تنسوا تدعمونا ب like وتشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس. Let's go. هذا كان عم يمشي والتهى بتليفونه، ولو ما ضل يعني لو ما التهى بتليفونه كان الدولاب سبحه، والله والله كان سبحه تسبيحة الكلب، انه كان مات يعني. لا لا هي حلوة بدون تخطيط وتدريب يعني. عم يتدرج بدراجته، وافضل مكان يتدرج فيه ويغير جو هو الطبيعة الخلابة، بس كأنه الطبيعة الخلابة ما كانت طايقته، بس حظه انقذه. عليكم الثاني اذا بتلاحظوا وراه وقع، كأنه وقع الثاني وراه عليه حلال. شوفوا، اوه والله الله ستر وجهه علي الحلال. كرة الهوكي كانت خربطت له اعدادات وشه معلم كلياته. هذا لازم معلم يوزع خبز او يذبح شي ذبيحه، لانه كان وشه تخربط سبح 700 قطبه. كلهم ساعة عم يصطادوا ويحاولوا يصيدوا سمك على الفاضي، بس فجأة بتطلع سمكة على القارب لحالها. لا والسمكة سمكة يعني مدللة على الاول، ما شاء الله، شوفوا مرباية على الغالي. ايوه انت ماشي لازم تضل عم تطلع يمين شمال، يعني تطلع شوف شوف يا عنكشي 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 هيك عدوزين كانت سبحيت. سمكة حظها سيء، هات لنشوف. فلتت من اوه ابن الحظيظة والله مسكه، يخرب بيت انتو حظيظ. ضل توازنه بعد ما نط، بس بدل ما يوقع صار عنده احلى هبوط، بس لو واقع كان اجى انكوز على راسه معلم. هذا امه لعيبة يعني، امه لعيبة وحظيظة حتى قدر يوقع التنتين مع بعض يا زلمة. علي الطرباش. اوه ما كان شايفة للبنت على فكرة، عن جد ما كان شايفة، هي الله حماها معلم. ليك على شعر على شعر على شعرها كانت سبحي. هات لنشوف شو هالانقاذ الاسطوري. ايه اوه والله اسطوري هذا. شوف شو ماسكين عليه الفريق معلم حتى عمل هيك. هي لما تكون ماشي بنور الله، الله الله ستره علي الحلال، الله ستره. هذا بينه وبين الجول نطة. نطة نطة مش الحال. شو هالنياطة ولاك شبك شد حالك يخبط يارك، ايه ما تحط الزلمة ولاك. بس وقع، بس ليك يعني وقع ووقف بالشياكة، يعني يا اخي اكذب عليك والله بشياكة. اوه كان الله يرحمه هلا، يعني اللي له عمر ما بتقتله شد عمي، بيكون جحس اذا بعيدة. ماشي بسرعة تحت المطر يا ابن الحظيظة معلم. هذا اللي امه لعيبة، هذا اللي امه لعيبة حتى قدر يسيطر عليها ويصفها هيك صفة. والله فنان، سواقة فن. بيلعب جولف هو ورفيقه، بس طلع حمار ورفيقه حظيظ. كان روح له واجهته كمان. ما كفى يلعب على طاولة وحدة، لعب على التنتين، طلع بيجيبها محل، يعني محل ما بيجيبوا الطابات يعني. حظيظ. هي مؤتمر صحفي عن سلامة القطارات. اوه كان ودع المونديال، والله كان ودع المونديال، يحرق ام هيك سلامة خيي، هي سلامة هذا. لعبة الجولف الطابة لازم تضل بالمحيط او المستطيل الاخضر او محل انه الاخضر، فاذا طلعت برات الاخضر بتخسر المباراة. بس هي الطابة شكله كانت بردانة او فيها شيء حتى يعني فاتت وصلت على المي ورجعت. اوه لا هذا حظ ماكس، لا هذا كل عيلته حظيظة معلم، لو مشتري الحظ مشترى ما بيصير معه هيك. لا هذا كان حضران سلسلة افلام السرعة والغضب، طلع من البيت ومتأثر فيهم. شوف شوف معلم علي الحلال معلم. اخذوا من الحماس، لنشوف هالحماس. يلا فاتوا ببعض، شوفي شوفي. اوه يا زلمة بتحس لقطة من افلام جاكي شان هي علي الحلال. وهذا عم يزت الجبنة من الطابق الثاني. اوه شو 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 شو، يعني اول مرة كنا لنا حظ، بس ثاني مرة شو يعني ما بعرف. هذا يعني حلال، هذا كأنه دارس فيزياء وفهمان الجاذبية صح 100% حتى قدر يوقف هيك. حتى الطاقية منه وهو بالقارب، ابن الذين قدر يصيدها بالهذا بالسنارة يا اخي معلم. ليك الجحش رجع لبسه. غبي. شو بدي اروح فيها يعني؟ راح يوقع، بس المظلة وقفت معه وقفة رجال والله، حطيت عليه وحدة. من هبوط كلب لهبوط ألف. طلع طلع اجا ثابت شامخ. لا هي حظ ولا شو؟ هي كرة قدم ولا كرة سلة؟ بس جاب التنتين، جاب بوط لهون وجول لهون. اوه يا عم، لو ضل بمحله علي الطرباش، لو ضل بمحله كان شلعه البرق. يعني بالعادة الواحد ما بينزل على المي بالبرق مشان ما يتكهرب. هلا هذا لو ضل بمحله كان شلعه البرق. هذا القدرة الإلهية وقفت معه. هلا هدول المقطعين جايين معلم تعاون وفن ودعاء أم حتى يعني تكون هيك نتائج. شوفوا لي طلع شلون. شوف هلا على جرة الغاز، شوف على جرة الغاز جيب محلة سنطرة معلم. يا زلمة انصدمت من هالحظ، علي الطرواش انصدم، الله يجيرهم من عيوننا. هدول بكره بيكونوا ميتين معلم. ولهون بيكون خلص الفيديو لليوم، لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتعملوا لنا like وتفعلوا زر الجرس. سلام.